حبايبي، اصبح عليكم من بيت امي. طبعا بما ان الدنيا صيف قررنا اليوم نشيل الزواله لها، وما اعرف من يدق الباب. خليكم، منو منو؟ إيه. زين، بما ان الدنيا صيف بدنا نشيل الزوالي لامي. هلا وهلا، اليوم اني امراة سعيده، دا انظف بيت والدتي. ايه زين، اني فهذا ال vlog كان حسوي لكم vlog يخبل، شلون راح نشيل الزوال وشلون راح اخليهن، كافة ايديناتي كافتهن حتى يبين اني دا اشتغل. هي اجى حسين دا يشوفني صدق دا اشتغل، اتفاجئ، اتخربط بالقاع. ماكو اسمع. اي مو هاي بقى حتى تصدقون هالزولية دالفها هنا، هذا سلنقة حيانه. عاد سلنقع. سلنقة. سيكا سيكا. سلنقح سلنقوح، عيني خاف ينزل. صباح الخير، sorry ما اقدر احكي لكم اي شيء يعني، بس مهم صباح عليكم، صباح الخير. لا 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 لا، خرب. انا مفاجئ. احكي لكم يوم ايش. ما شو عندك؟ لا لا. بعدين لا. احكي لكم. عود عليكم حبايبي، ماكو شيء ماكو شيء. ضايجه اليوم، ما جايبي لها ريوق، ضايجة. ما يخلوني اقعد بمكاني ابد. هسه بقى انا قاعدة بهذا الموقع هيك ما ابي احد. احنا نام قاعدين. انتوا طبعا انتوا مو عندكم break، اقعدوا ارتاحوا. ترى بس الناس فيديو ما كل يوم جاي ياكلون. اذا تاكلون عاد كذب، صار لكم ساعة حش حش حش، شنو جايين تاكلون لو تشتغلون؟ ناس وبيبسي. والله من يمك انت. حبايبي، طبعا حكيم اليوم سوالي هذا ال look الابداعي. هلا حكيم، منور خالي، اقوى ابو مكياج بالعراق. بس احنا عندنا break عمل، break بالتصوير. احبكم كلش هواية. حلوة الشخصية؟ قولوا ايه. شوفوا شلون، يا رب فوت عليكم شلون رسمة العين. مرحبا حبايبي، ما عليكم شكلي. رحبوا معي بالست ايمان، طبعا مهندسة الصوت وقديمة واليوم والبارحة وشاركنا بكل المسلسلات. اموت على ست ايمان. بعدين احكي لكم شنو الموضوع، ما عليكم شكلي. حبايبي، بعد عندي المدير الفني ابو الديكور. مرحبا احمد. اهلا. كل ايه. ايه. عافية، ان شاء الله ينضم لكم وينزلكم ديكور. الديكور شنو؟ انا اشرح لكم، يعني هو اللي يرتب المكان، هو اللي يخلي الشجرة منا، هو اللي تشوفون بالمسلسلات هاي الاشياء الحلوة، هو اللي يسوي الديكورات. يلا في ما طيب، عرفتكم على المجموعة، بس بعد ما عرفتوا ابو شاريو اللي صورني يمين يسار يسار يمين. شنو هاي؟ ايش لابس؟ ليموني. حلوة الشامة؟ حلوة، قول ايه. إيه. عافية. كل ساعة كل شوية اجيبكم character جديد. حبايبي، عمري قلبي انتوا. حلوة الشامة؟ قولوا ايه، قولوا ايه، قول ايه. عافية، اموت عليكم حبايبي. اوقفوا، ايمان ما قالت ايه. احلى ام صوت بالعراق، ترى ايمان مو عبالكم، احلى ام صوت ومهندسه صوتية ايمان. قول ايه. عافية. لحظات من انتهاء العمل الكوميدي فركش. مقلب حسين حسين مو حسين، حسين ما غير. من تجون للدراما. لا. ناموا. لا لا. من تجون للدراما ناموا، على مود تجون للدراما مصحصحين. ادري شو نقول للمشاهد؟ حسين الماكر نايم. استاذ مصطفى، شنو تعليقك استاذ؟ تعليق، من تجون للدراما ناموا. نعم. تقعدوا من الصبح على مود ننجز. استراحة مقاتل من حقه. لا، نعم ست، نعم. بال5 الصبح مكياج الفنانين والفنانات. ايه. هسه عنده break. هلا هلا، اسمع شو يقول شو يقول. جيب البخاخ جيب البخاخ مصطفى مرت له. صباحك ورد من ممليء بالمقالب، صباحك ورد. استاذ فاره فاره. فارن والله لا قلت لك الطرده ذاك اليوم، خلي يسجلوها عليش. طبعا اكو بيهم عبالهم تمثيل، لا صدق الطرده. يقول ورجعوني. شكرا شكرا لكم. مش ابطل من العالم. لا ما بطل لو اموت. تشلبه. اي طبعا اشلب اشلب بيدي وبسنوني، 5 سنين ماكو اعمال، اشلب. اليوم مقاطع اسواق رباح. نعم حرض علي، اي حرض علي. انا اقول لكم زين، يقول لي حسين لا تتسوق لا تحرق الاكل، زين لو لا؟ وهمين قاطعوه ويانا. اي راح نقاطعه. يقول له اي بابا. هذا بالجرم المشهول. جرم شنو؟ شو جرم مشهود؟ بالجرم المشهود. الفتر راح، رجع الفتر زين، راح خشي بسيطه. اليوم خلصت الولد. بسيطة بسيطة رباح. شوف يا هل اشتري من يمك، اروح اشتري من ابو ناطق بالعطار ياسر. خالك تلوان تفوق بابا وما تفوق، ثلثين الولد ثلثين الولد، وخاله نار كض قل امك اسمط وتقلب. قوحي يلا مرجوحة مرجوحة سلنقح. تمارا تمارا، جبت لك هديه. يا باعت ورد. شكرا يا شكرا. ورد يا أمي. شكرا، امي جابت لي باقة باعت ورد ورد. كثير حلوه. الله. يلا اشكريني، بوسيني بوسيني. شكرا اشكريني. امي، شكرا يا امي. ها سلنقح شوف طبعا جابت عم لي. حاطه سلنقح بتمرجحي والي ما بتمرجحي. طب جو، طب جو. طبعا ابغاه. طب جو يوم، طب جو، خل اسوي لكم سلنقح شلون يتمرجح. يلا سلنقح سلنقح. ليش زعلان؟ زعلان يا هاي ماما. زعلان. اعلمك اعلمك الحكي اعلمك الحكي، اعطيني بوسه بوسه بوسه. يا بوسه بوس، ها هي اذا تعلم يموت عليها. هلا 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 هلا. يلا بوسه اوف ماما، اوف يلا اوف. بوسه، بوسة، هذا بوسة. ابني اني يلا سلنقح بقى، ابني. يا اخي نسيت ايش بيه وياك، ما تقولي لي. ما تعرف شكو. لا. ناس جايين من الساعة 6، شنو بالجدر اكل؟ شوفي بس شوفي. ليه؟ اليا. لو العب. ابو سعدون لازم يومي. كنك بطة ويلان عمك ورطة، يخوفون جنهم شرطة، وانا الفقير النازك كل عمري ما متعارك، حبيني. حكت لامي، وامي نمامه، حكت لي اقعد جنب امي، وفلانه طبخت وفلانه خبزت وفلانه هتسيب جوزها، نخبص خبصه انا وامي. عقيل عقيل، قولي ايه. قولي النوم. ايه. النوم ايه، قول ايه. قول.